وما عاد تلاقوني فترة، فحبيت افتح لايفات يعني ورا بعض لانه مضطر غيب فترة، انا بحاجتها. وحب وحنان وضلكم بخير. معناتها بكره في live وبعده في live، يعني لبين ما تنزل الغنية. ايه لبين ما تنزل الغنية انا رح كون هون، بس بعدها في غياب حيكون طويل شوي، وما بعرف اذا طويل بس مو طويل وبس. وشو حشدك بجيك على تركيا من الاخر بعطيك اياها. ان شاء الله خير. معناتها رح ينزل منك كل شيء ناقص، وليش سر عيونك رح تنام عليها. لا انه قصدي انا حنزل بس انا مو هون. شو مو هون؟ هات بكره نجيبك، شو كيفك الشغله؟ بدك تفكر فوت الحارة نفس طلوع مفكرها هيك، مفكر الامور عم تمشي. بده يعرف وين بدك تروح، بده يعرف وين بدك تروح. اوه اوعى يا سامي تغبني شهر وترجع تقول كل شيء صار فجأة، طق جوازة، انتبه ها؟ لا ايه تقعد تقول كل شيء صار فجأة وسر ومدري شو. نحن بنحب يا حبيبي الله هيك. انا وش زواج يا زلمة. والله بتوقع كل شيء. لك طارق شو؟ تذكر مكالمة قبل فترة ساعة؟ يا اسطى انا حزين، عاوز اسد يفرحني.